الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. ما شاء الله. لا يستوي لا يستوي. أصحاب الجنة هم الفائزون. الله ما شاء الله ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. الله ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. ما شاء الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله ما شاء الله للناس. ما شاء الله. اللهم زد فزد. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله حياك الله. بارك الله في صوتك. والله الذي لا إله إلا هو. ما شاء الله. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. سبحان الله عما يشركون. سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو. الله ما شاء الله ما شاء الله. لا إله إلا الله لا إله إلا هو. ما شاء الله يا شيخ.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. ما شاء الله ما شاء الله أحسنت. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ ما شاء الله. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.